ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. دي كيت قاتلة محترفة لمدة 12 سنة، عمرها ما اخطأت تقتل الهدف من الطلقة الأولى. وكيت كانت مؤمنة انها عمرها ما هتقتل حد طول ما في أطفال موجودين. وفي يوم جالها مهمة انها تقتل راجل عصابات ياباني، وتروح المكان اللي فيه المهمة وتقتل 2 عادي وتستخبى وتستعد. وفي لحظة التنفيذ تتفاجئ بطفلة في المكان، وكانت رافضة تنفيذ المهمة ولكنها أجبرت على قتل الهدف. ومن بعدها قرر كيت انها تعتزل قتل الناس، ولكن في الراجل اللي رباها من صغرها يقنعها انه في مهمة اخيرة وتعتزل بعدها. وقبل المهمة بيوم بتروح كازينو وتتعرف على شاب هناك وياخدها الشقة وتقضي معاه الليلة. وتاني يوم تروح تنفذ المهمة، وفي لحظة قتل الهدف بيحصل لها حاجة غريبة وتحس انها مش مظبوطة، والأول مرة في حياتها الطلقة بتاعتها ما تصيبش والهدف يهرب. وتحاول تقتله برضه ولكنها تفشل، وتحاول تهرب من المكان بسرعة قبل ما رجالة الهدف يقتلوها، ولكنها وهي بتهرب العربية بتتقلب بيها. وتروح المستشفى والطبيب يقول لها انها مسممة بمادة مشعة اليورانيوم 204، وانها قدامها 24 ساعة بس وتموت. وتفتكر لحظة شربها الكاس مع الشاب اللي قابلته في الكازينو وانه مشربش، وتتنكر وتهرب من المستشفى، والشرطة تبقى بتدور عليها في كل مكان. وهي خارجة تسرق مسدس من ضابط وتهدد بيه الدكتور وتقول له عايزة حاجة تخليني أعيش، وتخليه يديها 5 حقن مسكنات. وتروح للواد اللي سممها، وبعد أول قلم بيعترف بكل حاجة. جامد أوي الواد ده، ويقول لها انه ما كانش يعرف ان ده سم، واللي حرضه على كده واحد اسمه ساتو رئيس عصابة تبع انهي عيلة كيجيما. بعدها تطحن شوية أدوية وتاخدهم وتغير لبسها وتروح لفيه وتقول له إنها اتسممت وإنه مفيش علاج، وتسأله مين كان الهدف في العملية اللي أخطأت فيها. كيجيما زعيم أكبر عصابة في طوكيو، ويقول لها إنه الهدف اللي فات كان أخو كيجيما، ممكن يكون كيجيما اللي سممك علشان ينتقم لأخوه. ألاقيه فين؟ ما بقاش يظهر نفسه بعد ما اتقتل أخوه، وفرصة قتله امبارح كانت الأخيرة. طيب وساتو روح مكان اسمه بلاك ليزرد، رجالته هناك، وبعدها تروح تشتري شوية حاجات وتعمل منها كاتم صوت، وتروح المكان وتقتل اول واحد عادي، وتسأل ساتو انت اللي سممتني؟ ايوه. ليه؟ انا بعمل الاوامر بس. اوامر مين؟ كيجيما صح؟ فين بقى كيجيما؟ معرفش. بوم تروح قتلاه وتدخل على اللي بعده. فين كيجيما؟ وساعتها يدخل رجالته، وفي لحظة قتله المسدس بيعلق، وتبدأ مجزرة في المكان وتقتلهم واحد واحد، ويفضل الأخير وتسأله فين كيجيما؟ روح البنت أخوه ممكن تعرف مكانه، وتروح الديسكو تكهرب الأول وتضرب التاني وتجيب البنت من شعرها، ولسه هتسألها البنت بتهرب، تفضل تجري وراها، ومن أول طلقة البنت بتقف وتقول لها اتصل بكيجيما. مستحيل، اللي يعرف يوصل له بس هو رينجي. تتصل برينجي وتقول له خلي كيجيما يقابلني كمان ساعة والا هقتل البنت. يجتمع رينجي بالعصابة ويقول لهم لازم نرجع البنت من غير ما كيجيما يعرف. بعد ما يمشوا يقول للشاب ده خلص على كيت والبنت علشان ننهي سلالة كيجيما. في نفس الوقت تروح كيت لحمام وتعالج نفسها هناك وتاخد مسكن وتربط البنت في الحمام وتكتب بقها وتخرج وتستناهم. وبعد شويه تيجي العصابه، ولما ما تلاقيش كيجيما جه تبدا تقتل فيهم ولكنها تتحاصر، واول واحد بيقرب بتخرمه، وبعدها بشويه بتحرق التاني وتكهرب التالت وتجري منهم وتقتل 2 كمان، وده بقى بتموتهم من الخوف. والبنت بتقدر تهرب من الحمام، ولما بتخرج بتلاقي عصابه رينجي بيرفعوا عليها السلاح، وقبل ما يضرب تدخل كيت وتقتله، والبنت بتلاحقها بعديها. انا مبقاش ليا حد، حتى عيلتي عايزه تقتلني، خديني معاكي. تفتكر نفسها وهي صغيره وتاخدها معاها، والبنت بتجيب لها لبس ونضاره وتقول لها لو عايزه توصل للكيجيما يبقى روح الرينجي، واللي يعرف طريق رينجي حبيبته جورجيما. وتروح البنت لجورجيما ونتفاجئ انه ولد. رينجي طلع شاذ، ملناش دعوه. تدخل كيت عليه وتسأله على مكان رينجي، وتدور معركة ما بينهم، وجورجيما كان خلاص هيموتها. تمسك البنت بمسدس وتضرب نار عليه، وتيجي الطلقة في كيت، وقبل ما يخلص على كيت البنت بتضربه بمطرقة وتخلص عليه. وهم بيدوروا بيكتشفوا برنامج تعقب الموبايل ويعرفوا مكان رينجي، والبنت بتوقف العربية، وبوم الأول يموت والتاني، ويبدأوا يسألوا رينجي ويعرفوا مكان كيجيما إنه في بيت العيلة، وتتصل بفيه وتقول له على كل حاجة ويقول لها جاي. وتروح مكان كيجيما وتقابله هناك ويقول لها ان في خانها زي ما رينجي خانه وقتل اخوه اللي هو ابو البنت، وكان عاوز يقتله هو كمان. وفي نفس الوقت يجي فيه ويقول للبنت ان كيت هي اللي قتلت ابوكي، ويسمع صوت ضرب نار، ويعتقد ساعتها ان كيت خلصت على كيجيما وتخرج. والبنت تقول لها انت كده قتلتي عيلتي كلها، ولسه كيت هتشرح لها تروح ضربها بالنار وتركب العربيه مع فيه، ويجي كيجيما يساعد كيت. بعدها البنت بتروح شركة مع فيه، ومن كلامه مع رينجي بتعرف ان كيت كانت مجرد دمية وتلعب بها من فيه، وفي الاخر لما لقاها تعتزل كان عاوز يتخلص منها وقال لرينجي يخلص عليها. وتيجي كيت بقى وتبدأ المجزرة وتعمل احلى فايت في الفيلم كله، ويهرب فيه رينجي ويقول للرينجي وقف كيجيما، ويدخل عليه كيجيما ويقتل رجالة رينجي ويرميله سيف ويبدأ يلعبه بالسيوف ويقتله في الاخر.
وياخد فيه البنت رهينة ويهدد بيها كيت، وفي اللحظة اللي بيلاقي ايد كيت فيها بتترعش بيضرب نار عليها، ولكن كيت اسرع منه وتخلص عليه. بتكون كيت خلاص بتموت، تسندها البنت لبره وبتقع، وبتنتهي اسطورة كيت القاتلة المحترفة اللي ما اخطأتش ولا هدف. وفي النهاية ما تنسوش تعملوا لايك وتشتركوا في القناة. سلام.